طريقة التعامل معها صعبة؟ لا. لا تؤاخذيني يا ست، دخيلك. الست هنا إنسان كتير ناعم، مهذبة، نسمة. أنت مشحوط من اليوم، بطلت تشتغل هون. فرجيني عرض كتافك. طبق لكيشك وهلا فلي من هون. فعلا خواجة مجد، مثل ما قلت، اسم على مسمى. انت مشحوط.